سيارتي انا باقي. والله تعبت، الى متى ابقى هيك؟ اروح اسوي اللي ببالي وشي يصير خليه يصير. ايه لازم اخربط روحي حتى اكسر خاطر الناس وابين صدق انا مكسور.